السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أحوالكم يا أحباب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح، وفي لقاء يعني هو مش استثنائي، لكن فقط كان في بعض المزايا اللي بحب أني أنا أطلعكم عليها، عبارة عن وجهة نظر جديدة لعرض الكائنات في داخل برنامج الباوربوينت، لحتى نطلع المخرجات بأفضل طريقة وأفضل لمسات. أنت كمصمم إنفوغراف محتوى تقوم بإنشاؤه، سواء المحتوى كان خاص فيك أو أنه باوربوينت هو بزنس عندك وتصمم لعملاء معينين حقائب تدريبية أو دروس تفاعلية أو تعريف بروفايلات لشركات أو لتسويق مبيعات، أي شيء. فالمهن كتير اللي ممكن نستثمرها من خلال برنامج باوربوينت في مضمار الأعمال بالعموم. فلقاء اليوم بصراحة حبيت أني أنا أوضح لك من السلايد اللي شايفينه مع حضراتكم، هو عبارة عن سلايد لمخطط بسيط مرسوم بهيئة الانفوغراف، رسومات جدا بسيطة. يعني عندي الخريطة موجودة بالخلف، عندي عنوان يعني سواء نسقنا أو ما نسقنا ولكم بهذا الشكل، وعندي مخطط بياني. للحظات الأولى هذا المخطط جميل، يعني ياما نشوف هيك تصاميم موجودة في سلايدات، فهذا الأمر متعارف عليه. اليوم تعالوا حتى نعمل نفس التصميم لكن بطريقة أكثر احترافية، وممكن أنه هي تشد عيون الناظرين لهذا المخطط أو هذا السلايد أو هذا التصميم. فاليوم بصراحة حبيت أني أنا مع حضراتكم نحاول نعطي نفس التصور لنفس الكائنات، نفس الأشكال، لكن بطريقة احترافية من خلال تحويلها إلى شكل أشكال 3D. الفكرة بالموضوع اللي هو عبارة عن تطبيق عملي لحتى نحن نتدرب على الأوامر الخاصة في برنامج الباوربوينت، يلي بنتعلم من خلال الحركات ال 3D للأشكال، للنصوص، للصوريات، لكل شيء، كيف ممكن أتعامل مع الخيارات الخاصة بال 3D يلي داخل البرنامج. طبعا أصدقائي وأحبابي ومتابعي قناة عالمكم الكرام، حبيت فقط أني أنوه إلى دبلوم أطلقناه جديد، عبارة عن الدبلوم المتكامل لتصميم مشاريع احترافية في برنامج باوربوينت. لما رح تفوت على الصفحة الرئيسية على القناة رح يكون الفيديو الأول موجود بالقناة، تمام؟ أو حتى نحن لو شغلناه أو دخلت عليه أو حصلت عليه من أي قائمة كانت، تمام، وشغلت الفيديو بهذا الشكل، انت راح تشوف الاعلان بشكل كامل. باسفل الاعلان طبعا في عندك مصادر التواصل معي لاي استفسارات حول هذا الدبلوم، وعندك الاستمارة الخاصة هذه الاستمارة الخاصة بالتسجيل. فبتشرف بحضراتكم بأي وقت، سواء كان للأشخاص أو كان للمجموعات، للأعمال، لأي حد بيحتاج أي خدمة في مشاريع الباوربوينت، حتى اللي بده يعني يتعلم باوربوينت لحتى يطلع منه بزنس ويكون فرصة عمل لهم. فبهذا الدبلوم إن شاء الله رح نغطي كل هذه التفاصيل. فحبيت أني أنا أنوه وأركز مرة تانية، يلي ما تابع الفيديو أو ما شاهد الفيديو، نحن أطلقنا إعلان عن تدريب احترافي متكامل بحيث أنك تخلق فرصة عمل في باوربوينت، أو إذا كنت مدرس أو محاضر أو مدرب أو دكتور جامعي أو حتى طالب جامعي، كيف تطلع مشاريعك بأفضل طريقة احترافية. هذا اللي حبيت أني أعطيكم إياه كتذكير ولمحة عن الدبلوم، وبنرجع مباشرة مع بعض إلى برنامج الباوربوينت. خلني أنقر باليمين وبتوجه إلى نيو سلايد، يعني شريحة جديدة. بدي أبدأ أول شيء بتنسيق الخلفية، فبتوجه إلى gradient فايل. خلني أختار يعني أي تعبئة، أي نمط، مش على التعيين. خلني أختار فقط لونين، عفوا فقط عندي لونين، هذا اللون الأول واللون الثاني. مثلا بعمل التفاف لحتى يكون اللون الأبيض أو اللون الكاشف. خلني أختار هذا اللون الغامق وليكن مثلا هذا اللون، تمام. بعمل اللمعان من الزاوية وليكن معنا مثلا بهذا الشكل. خلني اختار نمط الزاوية، هذا هو نمط الزاوية، وليكن معي يعني راح يكون بهذا الشكل. طبعا عوائل الالوان ربما تشوفوها عندكم مختلفة، تمام. عوائل الالوان كيف ممكن اطلع تدرجات لونية جميلة في داخل البرنامج وبدون ما استند على اي مواقع، تمام. خلني اشرح لك هذه النقطة اولا ونبدأ بالرسم ثانيا ان شاء الله. راح نتوجه الى الديزاين اللي هو تصميم في اللغة العربية، وعندك هذه عوائل كلها جاهزة هون. في عندي هالقائمة بنقر عليها وبجي إلى الكلر، هذه كل عوائل ألوان جاهزة بيخدم لك إياها البرنامج. خلني أختار مثلا هذه العائلة، فلما أروح إلى أي مربعات لون فبشوف الألوان كلها تغيرت.
تمام يا أصدقائي، كلها تغيرت. خلاص أنا غيرت نظام الألوان إلى هي تدرجات. فبرنامج الباوربوينت بيقدم لك العديد من العوائل الجميلة اللي ممكن تستفاد منها بتصميمك. تمام، خلني أختار مثلا هي العائلة. بنشوف انه تحولت معي الالوان الى هيدي العائله. اختار كنترول زائد زد وكنترول زائد زد. انا كنت مختار هذه العائله لحتى نبدا بالعمل عليها. طيب نبدا على بركه الله. بتوجه الى انسيرت يلي هو ادراج، ومن ثم شيبس يلي هي اشكال، وبختار اداه المستطيل او شكل المستطيل. انقر واسحب حتى ارسم اي مستطيل، مش بالضروره يكون مربع محكوم يعني، فما عندك مشكله يعني بالقياسات. بختار له بدون خط رسم. تمام. إذا الخطوة الأولى أنا قمت بإدراج الشكل، ومثل ما نكون شايفين هون هذا عبارة عن مستطيل. تمام، أنا بدي أحاول أرسم نفس الفكرة لكن على شكل 3D. خلني أرجع إلى برنامج الباوربوينت وبنقر على الشكل وبتوجه إلى الخصائص أو التأثيرات. رح نبدأ يا أصدقائي بخيار التدوير ثلاثي الأبعاد، ونبدأ بالثلاث مقاسات الموجودة هون. طبعا هذه الأرقام رح تتغير معك حسب الحجم اللي أنت مختاره للشكل. تمام، لكن نحن رح نشتغل بشكل تقريبي، وراح ازود وانقص امامك مشان تشوف الفروقات اللي عمالي بيطلع عليها الشكل. ابدا بالمحور الاول. خلني اختار وليكن عندي مثلا 314. عندي هون مثلا انا ارقام جربتها قبل شوي فليك انا حاليا حافظانها 340. وعندي هون الزاويه بمقدار مثلا 60. تمام، بهذا الشكل. طيب لاحظ الان هذه لو زدناها شوي شو عمال بيصير وكيف راح الالتفاف يكون. خلينا ننقصها. الثانية نفس المبدأ. تمام. طيب الزاوية نفس المبدأ هيك، وخلني ازيدها كمان شوي. ممتاز. طيب اذا بتضل انت بتعاير موضوع الارقام لتحصل على هذه الاستدارة. تمام. طيب لحد الان تمام، بس يلي نحن اعطينا الشكل لهذه الاستدارة بطلع لفوق شوي عن شيء اسمه هون العمق ديبث او هو العمق، وراح اضيف العمق. انا راح يعني انقر على المفتاح الصعود مشان نشوف ايحاء الشكل كيف عم يتغير معنا. لاحظ العمق يلي صار. الله الله الله، اكيد انتم حاليا عمالي بتصفقوا وبتحطوا اللايكات والتعليقات على يا رب الله يوفقكم جميعا ان شاء الله. طيب انت بتزيد الان العمق حسب على الارتفاع العمود اللي انت بدك اياه، فبيكون حصلت على الشكل نفسه من 2D وحولته الى 3D. تمام. طيب خلني كمان اعطي اضافه شوي. هذا هو الشكل. برجع لهون وبرجع إلى العمق وبنزيد كمان حبة إضافية. تحب تكتب أرقام كتابة ما في مشكلة، نحن كان فقط عمال بنقوم بعملية الترجيب فقط لا غير. خلني أسحب الشكل عندي لهون. إذا حبيت أنك تصغر رسمتك كمان شوي ما في مشكلة بالموضوع حسب المساحة يلي هي عندك. كلام غاية بالجمالية إلى حد الآن. خلاص نحن بعد ما رسمنا أول رسمة فالأمور صارت كلها بالسليم. بختار للشكل نفسه بجي بعمل له شادو. بختار ظل، وبختار ظل يكون للأسفل. هذا هو من الأسفل يعني. رح نقلل الشفافية شوي، نزيد المسافة شوي، وعندك هون الزاوية واللي يكون عندي مثلا اختارها بهذا المكان. تمام. وبجي الآن بعمل تمويه للظل حتى ما يكون معاي الظل حد. لاحظ الآن الإيحاء ال 3D اللي أعطاني إياه بخيارات جدا بسيطة في داخل برنامج متميز مثل برنامج الباوربوينت. الآن إذا حبينا نحن نغير الألوان أو تغير اللون فقط توجه تختار أي عائلة لونية. لاحظ الآن بالموضوع بات غاية بالجمالية. الآن خلني أختار يعني هذا اللون. هذا اللون جميل. الآن بختار كنترول زائد دي يعني شكل تاني. أنقر باليمين وبجي بعطيه هون سند تو باك ليكونوا خلف بعض. بجي على نفس الرصافة تماما. طيب بتوجه الآن إلى العمق وبنقص وليكن عندي لل90. ممتاز. خلاص أخذت الآن الثاني بارتفاع 90. بضعوا بنفس السحبة بيكونوا جنب بعض. يعني أنا بحكي كأمثلة. موضوع ارتفاعات الأعمدة تتحكم معك حسب المخطط البياني اللي أنت رح تشتغل عليه. تمام. فأنا عمالي بشتغل بالارتفاعات بشكل الآن عفوي بدون أي بيانات حقيقية. هذا أنا قصدته. بختار كمان كنترول زائد دي. بإمكانك عفوا كمان نغير اللون بداية. خلني أغير اللون وليكن عندي هذا اللون. طيب بجي على الشكل الثالث كمان بختار send to back يعني يكون عندي إياه بالخلف. وبنتوجه إلى كمان موضوع العمق وبنزيد وليكن عندي مثلا هون 160. تمام. خلينا نعطيه يكون عندي العمود أكبر ويكون مثلا بهذا الحيز أو هذا الشكل. كمان بجي بغير اللون. غير اللون وليكن عندي مثلا هذا اللون جميل. وبختار كنترول زائد دي كمان وبنقر باليمين وبختار send to back. وأيضا بنغير اللون. خلني أختار مثلا
هذا اللون برضو جميل. وبجي لهون بغير وليكن عندي مثلا ارتفاع بنسبة 60 جيد، أو 50 40 حسب، يعني خليها 40. هذه 40 مشان نحن نشوف فرقات بين الأشكال الكبيرة والأشكال الصغيرة. كلام جميل للغاية لحد الآن. يعني التدرجات اللي أعطاني إياها شكل 3D ولا أجمل من هيك. لحتى أعطي الانطباع ال 3D بشكل أجمل أنا أحتاج إلى الظلال المتداخلة بين كل شكل والآخر. يعني لاحظ يعني الشكل هذا لازم يكون فيه له ظل على الشكل يلي بعده، ظل على الشكل يلي بعده. هذا اللي أنا قصدته. فكيف ممكن نحن بأدوات بسيطة في البرنامج نشعل مخيلتنا إلى طريقة فعلا يعني شيء بشد الانتباه ونطلع شيء فعلا يكون شبيه بالواقعية؟ خلني أتوجه إلى insert اللي هي إدراج، وخلني أختار شكل مستطيل وأرسم مستطيل على التعيين. ما بيهمني موضوع الحجم الآن. بختار له بدون خط إطار والتعبئة تكون عندي باللون الأسود. تمام. رح نسحبه لهون وخلني أكبر شوي مشان نشوف. أنقر باليمين وخلني أعطي edit point يعني تحرير النقاط. بسحب هذه النقطة لهون. تمام. وهذه النقطة خلني أسحبها كمان لهون ولا يكون معاي، حتى إذا كان صغرناه شوي والله بيكون أفضل. مثلا بهذا الشكل. نحن عم نشتغل الجانب الخلفي لهذا المجسم، المكعب الأول. تمام. الجانب الثاني. تمام. لكن هذا المستطيل راح يتم إخفاؤه. تمام. قبل ما نخفيه خلني أتوجه إلى التأثيرات وبختار ظل له، وليكن عندي هذا النمط أو هذا النمط من الظل، هذا النمط من الظل الطرف اليميني. هلا حاليا راح أنقر باليمين وبعطيه send to back. هذا هو المستطيل. وين صار خلف كل الأشكال. أنا ما بدي خلف كل الأشكال، بدي خلف فقط هذا الشكل. طيب ماشي. بعمل كنترول زائد زد وبنقر فقط على send to back حتى يكون وين بين الشكلين. حاليا راح أسحبه على هذه المنطقة بحيث إنه هو ما يبين إطلاقا. وهذه التركاية أو الخدعة يلي هون. الظل يلي أخذناه راح نعمل له تمدد. لاحظ الآن بقى الظل هو يلي يبين. وبنعطيه بلور. تمام. بنعطيه حجم إذا حبينا نكبر ونصغر الحجم، وكمان تمدد. تمام. شفافية كمان إذا حبيت إنك تشتغل فيها بين الغامق والكاشف. تمام. وعندك هون الزاوية، هذه الزاوية وهذه البلور. تمام. وإذا حبينا هذا نرجعه كمان شوي لحتى يكون الأمر واقعي، واضح إنه في عندي ظل وليس لون هذا الوجه لهذا المكعب الأزرق. تمام. هذا اللي أنا قصدته. إذا عندك موضوع الحجم، عندك البلور، وعندك الزاوية، هذه الزاوية. تمام. تمام بهذا الشكل. وعندنا موضوع هون كمان المسافة أو البعد. تمام. فبنلاحظ الآن إيحاء الظل اللي وضح معي بهذا المكان. تمام. الآن نحن لو زدنا المساحة للأعلى شوي الظل راح يزيد معنا. تمام. فبيكون ركب يعني على الوجه تماما، والموضوع أصبح ولا أجمل من هيك. الآن أخذت أنا إيحاء الظل السفلي وإيحاء الظل اللي بين الأشكال. بختار كنترول زائد دي. نفس المبدأ بكل بساطة بسحبه على هذا المكان وببدأ بإعطائه يعني إرسال نقرات هيك حتى يكون بالخلفية خلف المكعب الأزرق. وبس الآن إني أنا بصغر مساحته. راح نعرض كمان هون شوي. تمام. وراح نصغر كمان مساحته بحيث إنه هو يتم إخفاؤه فقط لا غير. خلينا نوسع. تمام. ومنحرك لهون. تماما. هذا هو الظل اللي أنا حصلت عليه، ظل المجسم على هذا الوجه. بتحب ترجع تعدل في موضوع يعني خيارات الظل، فالأمر كمان متاح لك وما عندك أي مشكلة إطلاقا. وليكن بهذا الشكل، والتمويه منقلله أو منزيده بحيث إنه هو الظل فقط يظهر معنا. برضو كمان كنترول زائد دي نسحبه لهون وبنكر حتى أعطيه إرسال إلى الخلف. تمام. حتى يكون خلف هذا الشكل. بسحبه لهون. تمام. راح نصغر الآن شوي، ما محتاج يكون عندي كل هذه السماكات. هذا هو الظل اللي برز معي. أبدأ فقط بإعطاء يعني بعض التعديلات البسيطة يكفيني. طبعا هو ما واضح كتير لأن هو أصلا الوجه هو قريب إلى السواد فغامق يعني. تمام. فنحن الآن لو غيرنا الألوان للوضع يعني كان وضح معنا بشكل جميل جدا. يعني هذا الشكل لو نغير اللون إلى لون أكشف، لاحظوا الظل الموجود. تمام. لاحظوا الظل الموجود هون واضح معنا بشكل جميل. خلني أرجع لهون. هذا هو الظل، هذا هو الشكل، وهذا هو الظل. تمام. طيب راح نقلل شوي بالارتفاع. تمام. لحتى يكون الأمر أوضح بكتير. أنا طولت شوي. أنا بريد كنتوا تتعرضوا لكثير من الأوامر، يعني إنكم تشاهدوا أمام عيونكم يعني كثير من الأوامر بشكل جميل.
فبنلاحظ تراكيب الظل اللي حصلنا عليها بشكل جدا أنيق وجذاب. الآن بعمل كنترول زائد جي وأصبحوا عندي شكل واحد لكل هذه الأشكال. الفكرة الثانية هي موضوع الخريطة. طبعا الخريطة بإمكانك تتوجه إلى هذا الموقع، راح يكون الرابط موجود في صندوق الوصف، وهذا من المواقع اللي أنا بعتمد عليها في تحميل صور البي إن جي المفرغة. فبجي بكتب خريطة، هذه خريطة، بعطي مفتاح الانتر أو بحث، تمام، هذه الخريطة مثلا، بنقر عليها. لاحظ شو بنختار هون، تنزيل بصيغة بي إن جي. فلا حد يقول لي يا أستاذ بالتعليقات عم تطلع الصور مربعة مبكسلة هيدي اللي هون، فلا حد ينسخ هاي الصورة، هيدي لا حد يصورها وياخذها. خلاص انا بجي بنقر على تنزيل بصيغه شو، البي ان جي. بعد ما ننزلها نجي للبرنامج لهون، تمام، وبجي بختار من انسيرت لادراج صوره من هذا الجهاز، وبحدد الصوره وبختار انسيرت. طيب كلام جميل جدا. كيف ممكن اعطي ايحاء يعني صوره الكره الارضيه اللي هي بالخرائط بهذا الشكل؟ خلني اول شيء اختار سند تو باك، لكن ما بدي اياها 2 دي، بدي اياها 3 دي. فخلاص انا موجود وين بتنسيقات هون، فبجي الى اشكال 3 دي، وفي عندي يعني انماط جاهزه، هذه انماط جاهزه، وليكن عندي مثلا هذا النمط، او عندي مثلا هذا النمط، وعندك الخيارات موجوده. لاحظ التدوير، فخلاص عندي الخيارات كلها موجوده، تمام. نعمل العكس يعني بهذا الشكل، فبكون انا قمت بتسطيح الصوره بحيث انه هي تبين معنا 3 دي بالضبط. خلينا نكبرها بهذا الشكل، اخذنا يمكن حتى اضافيه زياده، تمام. بيكون وضحت معنا الصوره انه هي عباره عن صوره 3 دي تماما يا اصدقاء، تمام. هذا انا اللي كنت محتاجه من حضراتكم، بين اني انا اعرض البيانات بشكل 2 دي وتقليدي وعادي، وبين احولها الى شكل 3 دي. طيب كلام جميل لحد الان. هذا حلينا بما يخص الصور والاشكال. طيب النصوص كيف راح احولها 3 دي؟ خلني اجيب على سبيل المثال عندي نسبه 60%، بدي اشتغل على نسبه واحده فقط، ويعني هو نفس المبدا الكمالي فيكم تشتغلوا عليها، نفس المبدا الكمالي. خلني اختار حجم خط اكبر، اخذ لون ابيض، نعمل ظل، او في عندي هون مثلا نمط الظل للتكست اوبشن، هذه الخيارات، وهذا هو الظل، بختار احد انماط الظل. على كل نحن رح نعدله للظل بعد ما نتم رسمتنا بالكامل. على العموم هذه التأثيرات اللي عندي اياها كمان، وهي التأثيرات ثلاثية الابعاد هي نفسها للاشكال وللصور وللتكست، او هي للنصوص. خلني اختار هذا المظهر مثلا. لاحظ هو شو اعطاني اياه مباشرة بالجهة اللي انا محتاجها، هيك بيكون بالجهة الثانية حسب الجهة انت بدك اياه. في عندك انماط جاهزة، هذا هو النمط اللي انا محتاجه، تمام. خلني انا اكبر شوي حجم الخط وبس حول هون، ربما اعمل شوية التفاف بسيط. طبعا نفس الاوامر، لاحظ هي نفس الاوامر الموجودة هون، بتتحكم فيها بالطريقة يلي بتناسبك. هلا انا بقى برجع الى موضوع الظل وبتحكم بطريقة افضل. يعني لاحظ لو اعطيت انا البعد شوي للظل لاعطاني جمالية، لاحظوا الجمالية، لاعطاني جمالية فعلا يعني تستحق انه البرنامج ينتعب عليه شوي. هيدي شافية او اللور عفوا التمويه، وهذه الشافيه. خلاص الموضوع ولا اجمل من هيك. اعطي بس سبيس بين الاثنين مشان يكونوا واضحات بشكل جميل. خلاص انا بعد ما اشتغل اول وحده كنترول زائد دي، تمام. فبتحب تكون هي على المسطح، تكون هي بالاسفل في الطريقه اللي بتناسبك. هون وليكن عندي مثلا 40، خلي اكتبها هون 4، تمام. خلاص هذه 40 ولا اجمل من هيك 40 اطلاقا. راح نوزع الاشكال بالاماكن اللي احنا بدنا اياها، تمام. وبتختار كنترول زائد دي وبنشتغل نفس الاشكال او نفس الارقام بطريقه 3 دي لكل هذه الاشكال. طيب موضوع النصوص بشكل كامل هي موضوع الاسامي. خلني على سبيل المثال اختار شركه الخطيب، كنترول زائد سي، وعندي هون كنترول زائد في. بنفس الطريقه انا بختار بولد مثلا، بفعل الظل وكذا، وبجي الى التاثيرات وعندي خيارات ثلاثيه الابعاد. بجي بختار نمط الاستداره حسب الجهه اللي انا عمالي بشتغل عليها، وبحرك بين يمين وبين يسار هذه التفافات. طيب نسحب على هذا المكان، انا فقط اتغير او اتاكد موضوع النمط، تمام. هذا تدوير اللي انا محتاجه يكون معي بنفس الهيكليه، بنفس المسافات، نفس جهه الدوران، يعني نفس جهه الدوران. لاحظوا هي نفس الجهه تماما. ماشي يا اصدقائي، تختار الموضع المناسب. طبعا انا ما رتبت النصوص، انا محتاج فقط نتعلم كيف تاثيرات ال 3 دي. طيب بعد ما انتهيت، بس اللي انتهينا رح نطلع لهون عند الظل وبنختار احد انماط الظل، وليكن عندي هذا الظل. خليني اكبر شوي مشان نشوف بشكل اكبر.
راح نقلل الشفافية وراح نزيد المسافة شوي للأسفل. لاحظوا الظل يعني أعطاني انعكاس جدا جميل، جدا جدا جميل. أعطي شوية بلور تمويه شوي، يعني مش كتير، تمام، لحتى ما يأثر على تداخل الحروف. هيك أصدقائي بيكون احنا فعلا طلعنا مخطط يعني انفوجراف. كنترول سي، وعندي هون كنترول مع الفي. خليني ألونها باللون الأبيض، تمام، ونعملها ظل. وخلاص أنا بقى الآن بشغل شريحتي وببدأ بالعرض بطريقة فعلا احترافية وجديدة وجميلة، وقدرنا من خلالها يعني نغير طريقة العرض إلى نفس الأشكال نفس الأدوات. فلا تكون شخص عادي تأخذ الأشكال عادية وتقدم عرض عادي ويكونوا الناس المقابلك عاديين، فالناس اللي حواليك بيستاهلوا أفضل ما لديك. وأنا أعتقد أنك شخص قادر تبهر الناس بإمكانياتك باستخدام برنامج بسيط مثل برنامج باوربوينت، فقط باستخدام مخيلتك يا متميز. فأتمنى التوفيق والسعادة الدائمة للجميع إن شاء الله، وأتمنى هذا اللقاء أو المحاضرة البسيطة نالت إعجابكم، وأتمنى ألقاكم على خير إن شاء الله. وما تنسوني من التفاعل والدعم أيضا، ترزوا عني كل خير. وبرجع بذكر مرة ثانية، أتمنى من حضراتكم يلي بود إنه يطور مهاراته في باوربوينت، فعنا دورة متقدمة بالدبلوم المتكامل لتصميم مشاريع احترافية في البرنامج. فعلى موعد معاكم إن شاء الله. الفيديو موجود ورابط التسجيل موجود، وأحمد صالح إن شاء الله وتعالى معاكم موجود. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.